سلام طعني هبلي كبرات فتوات تخطاتلتي مدف سابوين تايمس قدر خلته عبنا لهم عنت مدلاونا بركز زبول عبيت زينا نابخم كنبلينا بفلاي بوغن ايرترا زوص وكلت عبيت حابريتا نابخم كنبلينا نخلى عير ايرترا تحسن زعات وادرونات كم زتحان بشاشا ايرترا تقيصالا بتمساسالون جنرال تادسو ورد بقدماء منستر دكتور أبي أحمد زتو خابو علامون ايرترا عقالي حلا بزرزر كن ملكتو إنها بقالي وغن دما منغستي إيتوبيا بأنفت حارة مريتن تقرين بتانز جمرو كبير بوليتيكا وشرح زملك الزرزر حبريتا ونوزيلو بسفحو نابخم كان بلينا بقالي وغن دما بريزيدنت إساياس أفورقي كما منغستو حيلا مريم كاب حقر كاملوت يوم كبل أمباسادر أمريكا زرقحو حبريتا بسفحو ندازرار بيركب أبي مدلاونا تخاتيتونا باخم كقربيو لايك كومنت شير سبسكرايب مقباريت الزنكم عدش چانالنا نخعبي حاجزكم يفلي أنصار بريزيدنت إساياس أفورقي كوتر صليت كم زلوا زنقرلو أمريكا وأمباسادر تيبور ناجم بريزيدنت إساياس أفورقي مساعدو كم منغستو حيلا مريم كاب هاجر موصاي كبل قليسو بترغاغام أنصار بريزيدنت إساياس أفورقي أبزهبور إيتو أزرارب كم زخون زنقرلو أمباسادر تيبور ناجم أبي أمريكا مس برغيدنا حمدو مزنبرو صالحيتا ملكتو أبي زحلفو ملأختو بريزيدنت إساياس أفورقي إسعى منغستو حيلا مريم كم زقاتمو زقلس بريزيدنت إساياس أفورقي كاب هاجرهم كهادمو يم كبل زقلس أمباسادر تيبور ناجم إز دما إسعى ولك أملختي كبل كتاك استرأيلو بريزيدنت إساياس أفورقي كاب هاجر انتزيوز يم دما إسعى غدافي كبس حمي كبل ون أبي ملختو كجلس احترأيلو أمباسادر تيبور ناجي أبي واشنطن دي سي نصال ساقزي مس حيلتات برغيرنا حمدو كم زمخرا يستقلس عوز غنياتا بدي سابقا أخيبات سنح برغيرنا حمدو حزق عبي واشنطن دي سي مس بريزيدنت إساياس أفورقي فوليس الليت مزلوا أمباسادر تيبور ناجي سف حزبلت سنحيت بمقبر أنصار بريزيدنت إساياس أفورقي نزقبرو قالسي دقاف نمركابت عرطات كم زقبرو زتقلص يخون برب بريزيدنت إساياس أفورقي اتمرح إيرترا كابك أربع وان جميرو مس منغست أمريكا زي جمرتو أون تاول زمدناتات برغيرنا حمدو بأنفت أمباسادر تيبور ناجي أنصار إيرترا زقبرو زلو منقصاص أبز إتو زبحالو صيت كم زي يخل زتقصو أكالات بزحت خوينم انداتر أي يركبوم بريزيدنت جنرال تادسا ورده حرا مريت نابي زوبا معراب تقرين نمئتاو كمزي تسمع معه اندات قلس غيركم بريزيدنت قزياو من محدار تقرين ليتنال جنرال تادسا ورده أبزق نياتا بدي ساباب أبزنا بروت صانحيت مس قدما منستر دكتور أبي أحمد أبقود داي زوبا معراب تقرين تمزابلتن بتلقات كمزي مخاريو زيتا قلس بفلاي دما ات بريزيدنت قدما منستر دكتور أبي أحمد بأنفت زوبا معراب تقرين زلو ترطار نمئلاي زوبا معراب تقرين نابنو محدرات تقرأي نخت من لسن يهون برأت محدرة بقيتاتشو ردا زمرح سمرت كمرحو كمزي والسنة زتقلز بتمساسالوون حيلتا سراوي تقرأي نافزوبا معراب تقرأي كياتو حارا مريت بزبل ودا بزفلتو حيلوون كونتات ساتتا زوبا نخحلو قدما منستر دكتور أبي أحمد دليت كمزلو ند ليتنال جنرال تادسا ورده زقلز انتخون ليتنال جنرال تادسا ورده حيلتا تام حرا كابز حزو محدرة محرا كابز قوصاصرو تمزابلتوون أبي كيندا كابز حاقم تمزابلتي نابي مربتهم زمل سلوم أبي زوبا معراب تقرأي زركبو تولرت تقرأيون حارازو سلوم حدران مفتر ان جيتاتشو ردا ولا محدرون أبزبله سمم معنات كم زمصحيوم زتقلز يخون بر ازو السانزي بوغن مرحت حوحات فسي متقبرنت كركب كم زي خالن أبزق أنيات هاف تقرأي زر ازالو ناي سراوي تقامون مبقاسيو ازق خون كم زقل بزحات اندات قسو يركبو اي تجيتاتشو ردا قاب قرابا وان جميرو حوحات كي عنك فنان تمزابلتي كنملس نيرنا مدلاونا زازيمنا زبل سفيح بروباغندا كسراجو مصنحو زذكاريوم مغشا ليتنال جنرال تادسا ورده نابدي ساباون بز حساب زي تسمع معي من خماسو كي تجددو كم زي ترفو يم بزحات زي تغصم
ፕሮፓጋንዳው ሓይሊ ስርዓት ግደፍ ዝኾነ ኣወል ስዒድ ህዝቢ ትግራይ ንጀነራል ታደሰ ወረደ ክጥንቀቆ ከም ዝግባእ ጠቂሱ ብፍላይ ኣብ ዝቕንያት ዶክተር አብይ አሕመድ ንጀነራል ታደሰ ወረደ ተጠቂሙ ትግራይ ንምዝንጋዕ ካብ ሓሊፉ እውን ትግራይ ንምምቃል ይሰርሕ ኣሎ ክብል ገሊጹሎ أول سعيد عبز حلفو السفح زبالة ملغتي كم زتقصم تقرأي أب كلتنا ممقال تلمي منقستي إيتوبيا آزيو بستطنا خرم ملكوعي قصل كم زليو زتقصم بايتونا وناته وسالساي ويانا تقرأين عرنان بعبيخ عود بحزبا ويانا حارنا تقرأي أب كلتنا مخفال تلمي حيزوزن قصعز زلو سرعات بالصدنم حزب تقرأي كنق حلي قباك بالكتقص ترايلو برقزن حوحات أب كلتا مقيل وايم سالا أزست سراوي تقرأي زقبروا تنكور تقادلوغن اتودب كدحنا بشاف بسحلهم اتاودب كيد حنت نطفايا زبل وفرجن حزون تدراجي قصل سلازلهم حزب تግራይ ነዛ አቀዲሙ ተረዲኡ ክመከተን ክዳለውን ከም ዝግበም ምኽሪ ሓሳብ ኣወል ስዒድ የመላኽት አንድ ሕቆ ህዝብ ትግራይ ዝኾነ ሰራዊት ትግራይ ኣብ ክልተ ንምኽፋል ድማ ኣብ ዝቕንያት መንግስቲ ኢትዮጵያ DDR ንሓይልታት ሓራ መሬት ጥራሕ ይዝውሃብ ዝብል ሓድሽ ፕሮፓጋንዳ ወፍሪ ከም ዝጀመረ ድሕሪ ምግላጽ ሰራዊት ትግራይ ተበታቲኑ ኣብ ክልተ ክምቀል እንተይሉውን ሰራዊት ትግራይ ጥርሑ ተሪፉ ሰራዊት ሓራ መሬት كتنكر زعلمه سفيح حادقኛ منقسقاس يكايدلهم እዚ ቀድመ ምዃኑ ትግራይ ናብ ቀልባ ክትመለስ ኣለዋ ክብል ፕሮፓጋንዳው ሓይሊ ስርዓት ግደፍ ዝኾነ ኣወል ስዒድ ዝጠቅስ በሓፈሻ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ከቢድ ዝተብሓለ ሽርሒ ሒዙ ቅልቅል ብምባል ትግራይ ናይ ምብታን ስራሕ ይሰርሕ ከም ዘሎ ኣወል ስዒድ ኣብ መክረ ሓሳቡ ወሲኹ ጠቂሱሎ ኤርትራ ንክል አየራት ሒሰን ዝኣተዋ ድሮናት ሓደሽደሽ ከም ዘበለት ገሊጻ ለዓለዋይ ፕሮፓጋንዳው ሓይሊ ስርዓት ግደፍ ከም ዝኾነ ዝንገረሉ ኣወል ስዒድ ቅድመ ሓደ ዓመት ንክል አየር ኤርትራ ሒሰን ዝኣተዋ ድሮናት ሙሉን ከም ዝተሓምሸሻ ገሊጹሎ ኣወል ስዒድ ኣብ ጉዳይ አመልኪቶ ኣብ ዘርግሖ ስፍሕ ዝበለ ሓበሬታ ኤርትራ ወኒናቶ ዘላ ኣዝዩ ዘመናዊ ብሉጽ ዝኾነ ጸረ ድሮን ናብ ክል አየር ኤርትራ ሒሰን ዝኣተዋ ድሮን ንኸይምለሳ ከም ዝገበረን ክጠቀስ ተራይሉ ላይ ኣወል ስዒድ ኣብ ዝሕለፈው ስፍሕ ዝበለ መልእኽቲ መንግስቲ ኢትዮጵያ ድሮናት ኣለዋን ብምባል ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ምዝፍንዎ ዝኾነ ይኹን መጥቃዕቲ ዕፃ እተን ድሮናት ከም ዝበጽሖ ክጠቅስ ተራይሉ ብፍላይ ድማ ኣወል ስዒድ ኣብ መልእኽቱ ከም ዝጠቀሶ ኣብ ዓለም ኣሎ ዝተብሓሉ ዝረቀቁ ጸረ ድሮናት ኣብ ትሕቲ መንግስቲ ኤርትራ ከም ዘሎ ዝጠቀሰ እንትኸውን ሚሳኤላት እውን መንግስቲ ኤርትራ ወኒኑ ከም ዝርከብ ኣረጋጊጹሎ ፍላይ ቀድመ ሓደ ዓመት ናብ ክል አየር ኤርትራ ዝኣተዋ ድሮናት ድማ ኣብ ዳህላክ ኣሎን ዝተብሓለ ማዓስከር እስራኤል ንምጥቃዕ ዝኣተዋ ድሮናት ምዃነን ዝገለጸ ኣወል ስዒድ ይኹን እምበር ከይተመለሳ ተሪፈን ክብል ኣረጋጊጹሎ ብሓፈሻ ኣወል ስዒድ ኣብ ዝሕለፈው ጥንክር ዝበለ መልእኽቲ ኣብ ዳህላክ ኣሎን ዝተብሓለ ማዓስከር እስራኤል ንክድህስሳ ናብ ክል አየር ኤርትራ ጥሒሰን ዝኣተዋ ድሮናት ኣበይ ከም ዝበጽሓ መንግስቲ ኢትዮጵያ ክሓትት ኣለዎ እዚ ምዘይ ይገብር ግን ከቢድ ዋጋ ክኸፍል ይክብል ኣወል ስዒድ ብትሪ ዘጠንቀቐ